اهلا بحضراتكم مرة تانية. في الفيديوهات اللي فاتت احنا اتعرفنا مع بعض على تاريخ مستوطنة جيمس تاون من بدايتها ولحد نهاية عهد الجوع ووصول لورد ديلاوير. النهاردة ان شاء الله هنكمل كلامنا علشان نتعرف على حرب البوهتان الاولى. خليكم معانا. مع وصول لورد ديلاوير وتوليه منصب حاكم مستوطنة جيمس تاون بتبدأ مرحلة جديدة من السياسة الإنجليزية تجاه السكان الأصليين في العالم الجديد. في المراحل السابقة الإنجليز كانوا بيحاولوا قدر الإمكان أنهم يحافظوا على علاقات ودية مع السكان الأصليين، لأنهم في المراحل دي كانوا عارفين كويس أن هم تحت رحمة السكان الأصليين بالكامل، وأنه أي عداء مفتوح مع البوهتان ممكن يسبب إبادة كاملة للمستوطنين اللي موجودين في مستوطنة جيمس تاون. أيوة، كانوا أحيانا بيضطروا لاستخدام القوة، ولكن استخدامهم للقوة في المراحل السابقة كان بيكون في أضيق الحدود، في أقل نطاق ممكن، وبعد كده كانوا بيحاولوا يعيدوا العلاقات الودية إلى سابق عهدها مع البوهتان. ولكن لورد ديلاوير كان جاي وفي دماغه سياسة مختلفة تماما لكيفية التعامل مع البوهتان اللي هم السكان الأصليين. ديلاوير كان جاي وشايف انه امتناع البوهتان عن التبادل التجاري مع المستوطنة وامتناعهم عن تزويد المستوطنين دول باحتياجاتهم من الغذاء هو عمل عدائي يستوجب الرد عليه. مش بس كده، ولكن احنا كنا قلنا انه في حملة انجليزية خرجت للبحث عن غذاء من المستوطنة دي في نهاية سنة 1609. الحملة اللي كانت مكونة من اكتر من 20 مستوطن بقيادة جون راتكليف، وقلنا انه البوهتان او القبائل التابعة ليهم نجحت في اسر الحملة دي، وبعد كده تم اعدام افراد الحملة واعدام جون راتكليف نفسه بمنتهى الوحشية. طبعا هنا ديلاوير كان عنده من الاسباب ما يجعله يعتبر انه العمل ده عمل من اعمال الحرب، ويقرر انه هو يرد عليه بشكل عسكري. في ظروف المستوطنة السابقة فكرة الرد العسكري على البوهتان كانت تعتبر فكرة سخيفة قوي. من ناحية كان عدد سكان المستوطنة دايما في حدود 100 فرد أو أقل، وده عدد غير كافي إن هم يقدروا يحشدوا قوة قتالية مؤثرة. بالإضافة لكده المستوطنة دايما كانت بتعاني من الجوع ومن انتشار الأمراض، ده كان بيخلي قدرتهم على حشد عدد من الرجال قادرين على القتال في أي وقت ما تتجاوزش 20 ل 30 فرد، وده عدد ما يكفيش إن هم يحاربوا خارج أراضي المستوطنة بتاعتهم. بالإضافة لكده دايما ال20 أو ال30 فرد دول كانوا بيبقوا مطلوبين أصلا لتأمين المستوطنة. علشان كده كل اللي كان الإنجليز بيحلموا بيه في المراحل السابقة هو إنهم يحافظوا على أراضي المستوطنة بتاعتهم زي ما هي. في المراحل دي كان الإنجليز دايما بيحاولوا إن هم يكسبوا ود البوهتان عن طريق اللين بدلا من القوة. سنة 1608 الإنجليز عملوا محاولة لإقناع زعيم البوهتان بإنه يتم تتويجه كأمير إنجليزي خاضع للملك جيمس. قالوا له ببساطة انت هتقسم يمين الولاء للملك جيمس وتبقى انت وشعبك تابعين لانجلترا، في مقابل ان انتوا هتحتفظوا بحكم ذاتي وان انت سيتم تتويجك امير على شعبك. طبعا الكلام ده كان بالنسبة للراجل لا يعني اي شيء، وانا ابقى امير على شعب ليه؟ انا بالفعل حاكم لشعبي ده، وانا مش محتاج اي نوع من الموافقة من الملك جيمس علشان احكم الشعب ده. الراجل بيرفض تماما فكرة تبعيته لأي حاكم أجنبي. مع رفض زعيم البوهتان لفكرة إن هو يخضع للملك جيمس، الإنجليز بيقرروا الاستمرار في مراسم التتويج اللي كانوا مخططين لها. هنا الإنجليز كانوا بيحاولوا إن هم يخرجوا من الموضوع ده بأي مكسب، حتى لو هو رفض فكرة التبعية المباشرة فإحنا هنعتبر إن ده نوع من التكريم له بحيث إن إحنا نقدر نكسب وده. طبعا هنا بيكون في نوع من سوء الفهم الواضح وربما محاولة للتضليل من الجانب الإنجليزي. الانجليز هنا كانوا بيحاولوا يوحوا لنفسهم ان تتويجه ده هيخليه خاضع بشكل او باخر للملك جيمس، بينما من ناحيه البوهتان كانوا شايفين انه لا، الهدايا دي والتاج اللي هم جايبينه للملك بتاعنا او للزعيم بتاعنا ده نوع من التكريم، نوع من الهدايا او نوع من عربون الصداقه اللي الانجليز بيحاولوا يقدموه للزعيم بتاعنا. وعلشان كده البوهتان بيقبلوا فكرة قبول التاج، ولكن زعيم البوهتان بيرفض تماما فكرة الركوع أو الانحناء علشان يقدروا يحطوا التاج ده على راسه. وفي النهاية الإنجليز بيحاولوا يتسندوا على أكتاف بعض علشان يقدروا يوصلوا لمستوى راس الراجل، لأن الراجل ده كان أطول منهم كلهم، وفي النهاية بيحطوا على رأسه التاج. الانجليز بيعتبروا ان دي بادره للصداقه ولحسن النوايا، والنهارده لبسناه التاج بكره يبقى امير فعلا ويقسم يمين الولاء للملك. ولكن البوهتان ما بيكونوش شايفين الموضوع من المنظور ده تماما، والاحداث اللي بتحصل فيما بعد بتثبت للانجليز ان البوهتان لا يكن لهم اي نوع من انواع الود. ولكن دلوقتي الامور اتغيرت،
ديلاوير كان جاي ومعاه 150 فرد انجليزي مسلحين بشكل كويس جدا ومدربين بشكل كويس جدا على اعمال القتال، ودي كانت قوة لا يستهان بها. الاسبان اسقطوا امبراطوريات كاملة باعداد مشابهة لل 150 جندي دول، خاصة مع فارق التسليح الرهيب ما بين الانجليز وما بين السكان الاصليين. وديلاوير كان شايف انه يقدر يستغل العدد ده في فرض سيطرته على مناطق شاسعة، مش بس جيمس تاون. بالاضافة لكده عدد المستوطنين المقيمين في المستوطنة كان ارتفع لاكثر من 370 فرد. ده كان معناه انهم يقدروا يحشدوا قوات قتالية عددها كبير خارج حدود المستعمرة، وفي نفس الوقت يتبقى عندهم عدد كافي من المستوطنين داخل مستوطنة جيمس تاون علشان يحافظوا على سير العمل اليومي داخلها. وعلشان كده بعد شهر واحد من وصول ديلاوير بيبعت حملة مسلحة من المستوطنين علشان يهاجموا قرية من قرى البوهاتان. القرية دي كانت قريبة من الحصن الانجليزي المقام عند مصب نهر جيمس. الانجليز بيهاجموا القرية دي، ومع التفوق الكاسح للتكنولوجيا الانجليزية والاسلحة بتاعتهم السكان الاصليين بيهربوا قدامهم. طبعا نجاح الانجليز في اخلاء القرية دي بيكون معناه ان هم نجحوا في كسب مساحة ضخمة من الارض عن طريق القوة. ولكن دي ما كانتش نهاية المطاف، ده كان لسه ديلاوير بيحاول يجرب حظوظه مع السكان الاصليين. لكن الراجل كان جاي وفي دماغه انه الطريق الوحيد للتفاهم مع السكان الاصليين هو الحرب. وعلشان كده بعد شهر كمان في شهر أغسطس سنة 1610 بيبعت حملة جديدة. الحملة دي مكونة من أكثر من 70 مستوطن مسلحين. الحملة دي بتتجه لقرية تانية من البوهاتان. هدف الحملة بيكون إحراق القرية دي وقتل عدد من سكانها انتقاما لمقتل جون راتكليف والحملة اللي كانت معاه. الإنجليز بينجحوا بالفعل في الهجوم على القرية وبيقدروا يقتلوا أكثر من 70 فرد من سكان القرية دي. مش بس كده، لكنهم كمان بينجحوا في أسر زوجة زعيم القرية دي اللي هو كان واحد من زعماء القبائل المحليين التابعين للبوهاتان، وبينجحوا في أسر 2 من أولاد الزعيم ده. وفي طريق العودة إلى جيمس تاون لما كانوا بيستقلوا قارب علشان يرجعهم لمستوطنة جيمس تاون بيقرروا إن هم يقتلوا الطفلين دول، بيقرروا إن هم يقتلوا الطفلين اللي هم أبناء زعيم القرية دي، وبالفعل بيرموهم في النهر وبيطلقوا عليهم النار. أما بالنسبة للمرأة اللي هي زوجة الزعيم ده فالإنجليز بيقرروا الاحتفاظ بيها حية لحد ما يرجعوا لجيمس تاون علشان كانوا بيخططوا لإحراقها حية. الإنجليز كانوا عايزين يحرقوها حية انتقاما لإحراق جون راتكليف حيا. ولما بيوصلوا لجيمس تاون بيتم إعدام المرأة بالفعل. الحملة دي بتكون هي البداية الفعلية للحرب الأولى ما بين الإنجليز والبوهاتان. الحرب دي اللي بتستمر لمدة 4 سنين من سنة 1610 لسنة 1614. في الحرب دي الإنجليز كانوا بيهاجموا أحيانا والبوهاتان كانوا بيردوا الهجمات دي في أحيان تانية، ولكن زي ما هو متوقع الحرب ما كانش فيها أي نوع من أنواع التكافؤ. البوهاتان كان عندهم تفوق عددي ضخم جدا، ولكن التفوق العددي ده ما كانش قادر يساعدهم في مواجهة الأسلحة الإنجليزية المتفوقة. التفوق الإنجليزي كان تفوق كاسح، وعلى مدار الحرب دي الإنجليز كانوا بيقدروا يحققوا انتصار تلو الآخر. الحرب زي ما شفنا كانت من بدايتها مصحوبة بأفعال وحشية متعددة، قتل مصحوب بالتعذيب وقتل أطفال وحرق للأسرى أحياء. ولكن في النهاية الحقيقة الوحيدة المؤكدة هي إن الإنجليز كانوا بينتصروا، بيتقدموا ببطء ولكنهم كانوا بيتقدموا وبينجحوا في السيطرة على مساحات شاسعة من الأراضي. وكان البوهاتان بيفروا من مناطق كبيرة جدا هربا من الصراع الدائر ده. بعد مرور 2 سنين بس على بداية الصراع ده الإنجليز كانوا نجحوا في القضاء على 2 من القبائل التابعة للبوهاتان بشكل شبه كامل، وكانوا نجحوا في السيطرة على أغلب الأراضي الواقعة على ضفاف نهر جيمس من الناحيتين، لأنه البوهاتان كانوا بيفروا من الصراع الدائر ده إلى عمق القارة الأمريكية هربا من الحرب. طيب قبل ما نكمل كلام عن التقدم العسكري للإنجليز في نقطة مهمة هنا لازم نقف عندها، وهي إنه جيمس تاون ما كانتش قاعدة عسكرية تابعة للجيش الإنجليزي، وإنما كانت مستوطنة تابعة لشركة لندن. شركة لندن دي اللي هي شركة تجارية هدفها في المقام الأول هو الربح. الشركة دي مش هدفها إنها تسيطر على أراضي ضخمة، هدفها إنها تكسب من الأراضي اللي هي مسيطرة عليها دي. وبالتالي موضوع التقدم العسكري ده كان بالنسبة لهم أيوة طيب ماشي كويس، والله إحنا تقدمنا وسيطرنا على مساحات شاسعة من الأراضي وطردنا البوهاتان، كل ده كلام كويس، بس إحنا كسبنا إيه؟ إيه المردود الاقتصادي أو التجاري اللي عاد على الشركة وعاد على المستوطنين من التقدم العسكري ده؟ وهو إحنا مش بنحارب من أجل الحرب،
مش ده الهدف الاساسي. الهدف الاساسي ان احنا عايزين فلوس. ازاي بقى الارض دي هتترجم لفلوس؟ احنا مش هنروح نبيع الارض دي، المفترض ان احنا نقدر نستفيد من الارض دي اقتصاديا علشان تدخل لنا فلوس. هتدخل فلوس ازاي؟ هل الارض دي مثلا لقيتوا فيها مناجم؟ هل لقيتوا فيها معادن ثمينه تبرر التوسع العسكري ده وتصرف عليه؟ ولا لحد دلوقتي احنا بنحارب وبس؟ الحقيقه ان التوسع العسكري خارج جيمس تاون كان له تاثير مباشر على قدره المستوطنه على توفير احتياجاتها من الغذاء. دلوقتي المستوطنين ما بقوش محصورين في منطقة ضيقة كلها مستنقعات ومفيش فيها حيوانات برية، وإنما بقى عندهم مطلق الحرية إن هم يصطادوا حيوانات برية من أي مكان. بقوا يقدروا يجمعوا محصول الذرة اللي كان منتشر في المنطقة دي، وبقوا يقدروا يختاروا أماكن أفضل لزراعة المحاصيل الغذائية بتاعتهم. ده معناه إنه شبح المجاعة بيختفي من جيمس تاون. خلاص الإنجليز ما بقوش خايفين من الجوع. الإنجليز دلوقتي بقوا ممكن يموتوا في الحرب لكنهم مش هيموتوا من الجوع. ده كان تأثير مباشر جيد بالنسبة للإنجليز من ناحية التوسع العسكري. ولكن بالنسبة لشركة لندن، أيوة طيب ماشي، دي خطوة كويسة، يعني أنتوا دلوقتي نجحتوا في تأمين احتياجاتكم للغذاء، والله كويس جدا. المستعمرة دلوقتي بقت مستقرة أكتر وبقت تقدر تشتغل أحسن. تشتغل علشان إيه بقى؟ علشان تدخل ربح. ما هو في النهاية حتى لو المستوطنة دي بقت مستقرة نسبيا، فين المردود الاقتصادي؟ احنا بنعمل كل ده ليه؟ احنا مش جايبينكم هنا علشان تعيشوا وتاكلوا، احنا جايبينكم هنا علشان بعد ما تنجحوا في توفير احتياجاتكم للغذاء تبداوا تدخلوا لنا فلوس. ازاي هتقدروا تدخلوا لنا الفلوس دي؟ لانه لو مفيش مردود اقتصادي للمستوطنه دي يبقى الانجليز لن يستمروا في دعمها، وشركه لندن لن تستمر في الانفاق عليها حتى لو المستوطنين هناك نجحوا في السيطره على القاره الامريكيه كلها. وهنا بيظهر الشخص اللي كان له الدور الأساسي في إنه مستوطنة جيمس تاون تتحول لمشروع اقتصادي مربح وله جدوى اقتصادية، وبالتالي كان له دور مهم جدا في إنه الاستعمار الإنجليزي للعالم الجديد يستمر. الشخص ده اللي هو جون رولف. جون رولف كان مستوطن إنجليزي من اللي هاجروا لجيمس تاون مع حملة الإمداد الثالثة. كان على متن السفينة اللي جنحت على سواحل برمودا واللي فضلت هناك لمدة 10 شهور لحد ما نجحوا في بناء سفينتين يقدروا يوصلوهم مرة تانية إلى جيمس تاون. وبيوصل جيمس تاون تقريبا في نفس الوقت اللي بتوصل فيه حملة الإمداد الرابعة بقيادة لورد ديلاوير. رولف كان شايف إنه جيمس تاون كمشروع تجاري هو مشروع خاسر لو قارناه مثلا بمناجم الذهب اللي أسبانيا مسيطرة عليها، ولكن على الجانب الآخر جيمس تاون كان فيها مزايا ضخمة جدا، ورولف كان شايف ان احنا لو قدرنا نستغل المزايا دي هنحولها لمشروع مربح جدا. اهم المزايا اللي كانت موجودة في جيمس تاون من وجهة نظره كانت الارض الخصبة والمياه العذبة الوفيرة. المنطقة دي فيها اراضي خصبة شاسعة وفيها كميات ضخمة جدا من المياه الصالحة للري. طيب اللي عنده ارض وعنده مياه عذبة يعمل بيهم ايه؟ هيزرعهم. طيب هنزرع ايه؟ ده كان السؤال المهم. هنا الإجابة على السؤال ده كانت بتستلزم توفر شرطين مهمين في المحصول اللي هيتم زراعته ده. الشرط الأول هو إنه المحصول ده تكون البيئة مناسبة لنموه، يعني نوعية التربة ودرجات الحرارة تكون مناسبة لنمو المحصول ده. الشرط الثاني هو إنه المحصول اللي هيتم زراعته ده يكون له أهمية تجارية، لما اجي ابيعه الاقي له مشترين ويدفعوا فيه سعر جيد. طيب البيئة المحلية كانت مناسبة لزراعة الذرة والتبغ زي ما قلنا قبل كده، وبكده المحصولين دول بيحققوا الشرط الأول. عندنا مساحات شاسعة في المنطقة دي مزروعة ذرة أو تبغ. ولكن بالنسبة للشرط الثاني اللي هو القيمة التجارية فهنا الكلام كان مختلف. محصول الذرة ما كانش له أي قيمة تجارية تذكر. الإنجليز ما كانوش بيحبوا طعم الذرة أبدا. الإنجليز اللي كانوا موجودين في المستوطنة كانوا بياكلوا الذرة علشان ما يموتوش من الجوع، ولكن المحصول ده ما كانش سهل تسويقه في أوروبا. لو زرعناه وحاولنا ناخد منه كميات ونبيعها في أوروبا مش هنلاقي ليها مشترين، ولو لقينا حد يرضى يشتريها هيشتريها بأسعار بخسة. وعلشان كده فكرة زراعة الذرة كانت فكرة سخيفة شوية. ولكن بالنسبة للتبغ الوضع كان مختلف. التبغ كان له سوق ضخم جدا في أوروبا وكانت أسعاره مرتفعة. طيب ده معناه ان التبغ بيحقق الشرطين، تبغ البيئة مناسبة لنموه وفي نفس الوقت سعره مرتفع. خلاص خلينا نزرع تبغ. بس الموضوع ما كانش بالبساطة دي. محصول التبغ اللي كان بينمو في منطقة نهر جيمس والمناطق المحيطة بيها كان محصول ملهوش قيمة تجارية كبيرة، لأنه التبغ اللي كان بينمو في المنطقة دي كان له مذاق مر. المذاق المر ده كان مخلي القيمة التجارية بتاعته منخفضة جدا،
مفيش حد عايز يشتريه في اوروبا. حتى داخل انجلترا نفسها الناس كانوا بيفضلوا التبغ المزروع في المستعمرات الاسبانيه، واللي كان له مذاق احلى بكتير جدا من اللي بينمو في المناطق دي. وعلشان كده كان التحدي الكبير قدام المستوطنين الموجودين في جيمس تاون هي انهم يقدروا يحصلوا على سلاله جيده من التبغ. احنا لو قدرنا نجيب تبغ طعمه ونكهته كويس، هنا خلاص هنقدر نلاقي محصول كويس ونقدر نبيعه في جميع انحاء اوروبا. وده كانت نقطة تفوق جون رالف الكبيرة. جون رالف كان قدر يحصل على بذور التبغ اللي بيتم زراعتها في مستعمرة ترينداد الأسبانية، وعلشان كده مجرد ما بيوصل لجيمس تاون ومجرد ما بيستقر فيها هو والمستوطنين اللي معاه والحملة اللي كانت جاية مع لورد ديلاوير، بيبدأ في تجاربه لزراعة محصول التبغ. جون رالف بيقرر ان هو يبحث عن مكان مناسب لإنشاء مزرعة لزراعة التبغ. الراجل بيلاقي انه جيمس تاون نفسها مش افضل مكان ممكن يزرع فيه محصول زي ده، خصوصا انه زي ما قلنا جيمس تاون كانت مليئة بالمستنقعات، يعني ما كانتش افضل مكان ممكن يعمل فيه مزرعة ضخمة. وعلشان كده بيدور على مكان مختلف، وبالفعل بيعثر على مكان على بعد حوالي 50 كيلو من جيمس تاون. المكان ده كان على ضفاف نهر جيمس، وهو بيلاقي ان ده مكان مناسب جدا لإنشاء المزرعة بتاعته. الحرب مع البوهتان كانت مستمرة في الفترة دي، وكان بيتم استغلال الحرب دي لخدمة الأهداف الاقتصادية. بمعنى إيه؟ جون رالف شايف إنه المكان ده هو أنسب مكان لإقامة مزرعة. اللي كان بيحصل هو إنه حكام مستوطنة جيمس تاون بيتوسعوا في المنطقة اللي هو عايزها دي عسكريا، يسيطروا عليها ويأمنوها ويطردوا السكان الأصليين منها، علشان يتم استغلال المناطق دي في إقامة المشروعات الاقتصادية أو في إقامة توسعات تانية ومناطق سكنية تابعة لمستوطنة جيمس تاون. جون رالف بيبدأ في محاولاته لاستزراع التبغ سنة 1611، ولما المحاولات دي بتنجح بيقرر سنة 1612 إن هو ينشئ المزرعة بتاعته. المزرعة دي اللي هي هتعرف باسم مزرعة فارينا، واللي لا تزال موجودة لحد النهاردة بالمناسبة. المزرعة دي مساحتها حوالي 800 فدان. بعدها بسنتين سنة 1614 بينجح جون رالف في تصدير أول شحنة من التبغ إلى إنجلترا، ودي الخطوة اللي بتنجح في تغيير مسار جيمس تاون وكل الناس اللي عايشين فيها إلى الأبد. طبعا التغيير الضخم ده ما بيكونش سببه ثمن الشحنة دي، مش الفكرة في قيمة الشحنة قد ما الفكرة في انه الشحنة دي عرفت الناس اللي عايشين في جيمس تاون الطريق اللي المفروض هم يمشوا فيه. الناس دول هاجروا من انجلترا الى جيمس تاون علشان يستكشفوا الفرص المتاحة، ولكنهم ما كانوش عارفين ايه هي الفرص دي وايه انسب الفرص اللي ممكن يحاولوا يوجهوا طاقتهم ومجهودهم فيها. ولكن نجاح جون رالف في ان هو يقدر يصدر الشحنة دي والمكسب المادي الكبير اللي بيعود عليه وبيعود على شركة لندن بيثبت للمستوطنين ايه المسار اللي المفترض يمشوا فيه. خلاص كلنا عايزين نبقى أغنياء زي جون رالف. بالمناسبة انتشار زراعة التبغ في جيمس تاون بيكون هو البداية الحقيقية لتحديد السمات والملامح المميزة للولايات الجنوبية في الدولة اللي هتعرف فيما بعد باسم الولايات المتحدة الأمريكية. الفكرة ان مستعمرة فيرجينيا لحد الوقت ده كان فيها مستوطنة رئيسية واحدة اللي هي مستوطنة جيمس تاون. اللي بيحصل في المستوطنة دي هو اللي بيرسم الطريق اللي كل المستوطنات اللي هتنشأ بالقرب منها بعد كده هتمشي عليه. مش بس كده، لكن المستعمرات اللي هتنشأ بالقرب من مستعمرة فيرجينيا كمان هتمشي عليه. بيكون خلاص بقى فيه ملامح مميزة لمستعمرات زي فيرجينيا أو كارولاينا الشمالية أو كارولاينا الجنوبية اللي هي هتشكل فيما بعد المستعمرات الجنوبية من الولايات المتحدة الأمريكية. طبعا المستعمرات الجنوبية عند نشأة الولايات المتحدة الأمريكية، لأنه حاليا ما بقتش جنوبية ولا حاجة، حاليا بقت في وسط الولايات المتحدة. الولايات المتحدة توسعت في اتجاه الجنوب فيما بعد، ولكن احنا هنتكلم عن ده في وقته. اللي يهمنا هنا انه المستعمرات دي اللي هي هتبقى المستعمرات الجنوبية عند نشأة الولايات المتحدة الأمريكية كان بقى لها ملامح مميزة. خلاص بقى عندنا سمات معروفة للمستعمرات دي، أهمها هو انه سكان المستعمرات دي كانوا من الباحثين عن الربح وبيمتهنوا الزراعة. مش بس كده، لكنهم كانوا بيركزوا على زراعة المحاصيل اللي ليها قيمة نقدية، المحاصيل اللي نقدر نصدرها وناخد في مقابلها فلوس. في سمة تانية مهمة بترتبط فيما بعد بنفس المبدأ ده، مبدأ زراعة التبغ أو زراعة المحاصيل النقدية، وهي إنه الزراعة بتحتاج أيدي عاملة كثيفة، ولما المستوطنات دي بتبدأ تتوسع بيلاقوا إن ما عندهمش أيدي عاملة تقدر تغطي الأرض دي كلها، وعلشان كده بيلجأ المستوطنين والمستعمرين في المناطق دي فيما بعد لاستيراد العبيد زي ما هنشوف في الفيديو اللي جاي. وعلشان كده بتبدأ سمة مميزة جديدة تظهر للمستعمرات دي،
وهي اعتمادها على العبيد بشكل كامل. بينما زي ما هنشوف فيما بعد الولايات الشمالية كان أغلب سكانها عندهم آراء دينية مناهضة للعبودية، وعلشان كده بيكون من السمات المميزة للولايات الجنوبية في الولايات المتحدة هي إنها بتعتمد بشكل كبير جدا على العبيد، بينما الولايات الشمالية ما كانش فيها عبودية تقريبا. طيب كده الإنجليز بقى عندهم تقدم عسكري، بقى عندهم القدرة على تأمين الغذاء بتاعهم، وبقى عندهم نشاط اقتصادي مبشر. وضع المستوطنة استقر تماما. ولكن بالنسبة للحرب مع البوهتان في حدث مفصلي بيحصل في الحرب دي سنة 1613. الحدث ده هو إنه الإنجليز بينجحوا في أسر بوكاهونتاس. مين بقى بوكاهونتاس؟ بوكاهونتاس طبعا شخصية مشهورة جدا في التاريخ الأمريكي، ويمكن حتى ديزني عملت عنها أكتر من فيلم. بوكاهونتاس كانت بنت زعيم قبائل البوهتان كلها. وقت الإنجليز ما وصلوا لجيمس تاون وبدأوا يقيموا المستوطنة بتاعتهم، بوكاهونتاس كانت لسه طفلة صغيرة. في الوقت ده احتكت بالإنجليز أكتر من مرة لما الإنجليز كانوا بيزوروا قرى البوهتان بحثا عن التبادل التجاري معاهم، أو لما كان البوهتان بيبعتوا وفود منهم إلى جيمس تاون لنفس السبب. في الفترة دي بوكاهونتاس بدأت تتعلم بعض من اللغة الإنجليزية وبدأت تفهم بعض طباع وعادات الإنجليز. ولما بدأت العلاقات تتوتر ما بين الإنجليز وما بين البوهتان كان واضح إن بوكاهونتاس في دلالات كتير على إنها متعاطفة مع الإنجليز وإنها معجبة بنمط حياتهم. أول علامات إعجاب بوكاهونتاس بالإنجليز هي قصة بتروى عن إنقاذها لحياة جون سميث. احنا قلنا قبل كده إن جون سميث كان وقع في الأسر لدى البوهتان، وإن هو بعد كده قدر يهرب من الأسر ده ويرجع مرة تانية إلى جيمس تاون. ولكن طريقة إفلاته من الأسر غامضة شوية، لأنه جون سميث نفسه روى أكتر من رواية حوالين إزاي قدر يهرب منهم. آخر رواية هو قالها في الروايات دي كانت إنه بوكاهونتاس هي اللي أنقذت حياته بعد ما كان البوهتان ثبتوا رأسه إلى صخرة، واحد منهم كان بيستعد لتهشيم رأسه. في المرحلة دي طبقا لرواية جون سميث الأخيرة المفترض إن بوكاهونتاس اتدخلت وخلت البوهتان يعفو عنه. أي نعم في بعض المؤرخين بيشككوا في الرواية دي باعتبار إنه الطقوس اللي جون سميث نفسه بيتكلم عنها دي ما كانتش محاولة لقتله، وإنما كانت طقوس بتهدف إلى تنصيبه كفرد من أفراد قبائل البوهتان. ولكن بغض النظر عن النقطة دي في مؤرخين تانيين بيشككوا في كل الروايات بتاعة جون سميث. هو مرة قال كلام ومرة تانية قال كلام مختلف. احنا على اي اساس هنصدق الرواية دي ولا هنصدق الرواية التانية؟ ممكن الاتنين اصلا كده. ولكن على اي حال في رواية تانية كمان بتزعم ان بوكاهونتاس حذرت مجموعة من الانجليز من مخطط كان بيتم تدبيره لقتلهم عن طريق الغدر اثناء لقائهم مع مجموعة من البوهتان. بغض النظر عن الروايات دي فبوكاهونتاس بتقع في الاسر لدى الانجليز سنة 1613. سنة 1613 في حملة إنجليزية بتنجح في أسرها. هنا الإنجليز نجحوا في أسر بنت زعيم جميع قبائل البوهتان، والخطوة دي بيكون لها تأثير كبير جدا على مسار الحرب بعد كده، لأنه قبائل البوهتان بتكون مترددة وحذرة جدا في خطواتها العسكرية بعد كده، لأنهم ببساطة مش قادرين يخاطروا بحياة بنت زعيم القبائل دي. الإنجليز بياخدوا بوكاهونتاس لواحد من المواقع المحصنة اللي كان تم إنشائها حديثا واللي كانت تابعة لجيمس تاون. هنا في خلاف ما بين المصادر التاريخية حوالين هل الإنجليز كانوا بيعاملوا بوكاهونتاس معاملة جيدة ولا كانوا بيسيئوا معاملتها. ولكن على أي حال المصادر اللي بتقول إن هم كانوا بيسيئوا معاملتها هي المصادر الأضعف، وده برضو أقرب للمنطق. بوكاهونتاس كانت أسيرة عالية القيمة، ما كانش ينفع الإنجليز يخاطروا بالاعتداء عليها أو بمعاملتها معاملة سيئة، لأن في النهاية دي ورقة ضغط قوية جدا في إيدهم، ولو حصل لها حاجة أبوها ما كانش هيتردد في شن حرب ضارية على الإنجليز انتقاما منهم. وعلشان كده وباستخدام ورقة الضغط اللي في إيدهم دي الإنجليز بينجحوا في إبرام اتفاق سلام مع البوهتان سنة 1614. أثناء إقامة بوكاهونتاس في المستوطنة بتتحسن لغتها الإنجليزية جدا، وهنا مجموعة من المستوطنين بيحاولوا يقنعوها إن هي تتحول إلى الدين المسيحي، وبالفعل بتقتنع، وبوكاهونتاس بيتم تعميدها باسم ريبيكا. مع إقرار اتفاق السلام ما بين الإنجليز وما بين البوهتان بيتم الاتفاق على خطوة إضافية كتتويج لاتفاق السلام ده وكضمان إن هو يكون اتفاق سلام مستقر. الخطوة دي هي إنه بوكاهونتاس بنت زعيم كل قبائل البوهتان اللي هي في الوقت ده خلاص بقت ريبيكا هتتجوز مستوطن إنجليزي. المستوطن ده اللي هو جون رولف اللي كان بيزرع التبغ.
وبالفعل مع موافقة بوكاهونتاس على الخطوة دي أبوها هو كمان بيوافق، وبيتم إجراءات الزواج ده سنة 1614. البوهتان بعد إتمام إجراءات الزواج ده بيقرروا إن هم يمنحوا بنتهم وزوجها آلاف الأفدنة بالقرب من جيمس تاون كهدية زواج. وطبعا العلاقات ما بين الإنجليز والبوهتان بتتحسن بشدة في المرحلة اللاحقة، باعتبار إن خلاص الناس دول بقوا نسايبنا، وفي نفس الوقت مع وجود بوكاهونتاس كوسيط موثوق فيه من الطرفين. هنا خلاص الحرب بتنتهي والسلام بالفعل بيكون سلام مستقر، وعلشان كده احيانا بيطلق على السلام اللي تلا الحرب الاولى ما بين البوهتان وما بين الانجليز سلام بوكاهونتاس. الزواج ما بين جون رولف وما بين بوكاهونتاس بيكون اول زواج من نوعه ما بين الانجليز وما بين السكان الاصليين. بعد اتمام الزواج ده بسنتين سنة 1616 شركة لندن بتقرر ان هي تدعو بوكاهونتاس وزوجها جون رولف لزيارة انجلترا. طبعا الزيارة دي شركة لندن بتكون مخططة لها علشان تعمل صدى واسع جدا في انجلترا. الفكرة ان دي بنت زعيم قبائل البوهتان، دي بنت ملك اجنبي، مش بس كده لكن دي اللي نجحت في انهاء الحرب ما بيننا وما بين السكان الاصليين. بوكاهونتاس في الزيارة دي بينظر ليها على نطاق واسع او بيتم معاملتها في انجلترا باعتبارها اميرة اجنبية. ابوها زعيم البوهتان ده في مقام ملك، وبالتالي ده يضعها هي في مقام أميرة أجنبية، بتتعامل على نفس المستوى ده طوال فترة زيارتها لإنجلترا. وطبعا في الزيارة دي بيصحبها مجموعة من قبيلة البوهتان نفسها علشان يخدموها أثناء زيارتها لإنجلترا. مدام بنتنا هتروح إنجلترا احنا لازم نروح نخدمها هناك. ولكن بالإضافة للمعاملة كأميرة أجنبية برضو كان في لمسة من التعالي في نظرة المجتمع الإنجليزي ليها. هي أميرة أجنبية وكل حاجة، ولكن في الوقت نفسه بوكاهونتاس كان بينظر ليها على نطاق واسع باعتبارها نموذج على إنه المتوحشين يمكن أن يتمدنوا ويندمجوا في الحياة المتحضرة. دول من القبائل المتوحشة اللي عايشة هناك، ولكن شوفوا القبائل دي دلوقتي خلاص بيلبسوا لبس زينا، بيتكلموا اللغة بتاعتنا، اعتنقوا الدين بتاعنا، فعادي ممكن يبقوا متحضرين زينا في يوم من الأيام. ولكن بغض النظر عن ازاي الناس كانوا بيشوفوا بوكاهونتاس، فالزيارة كانت ناجحة من وجهة نظر شركة لندن. الزيارة عملت ضجة كبيرة في انجلترا، والانجليز بقوا مهتمين جدا بالاحداث اللي بتحصل في المستعمرات وايه الوضع بتاعنا في العالم الجديد. وفي نهاية الزيارة دي بيتقرر انه خلاص الزيارة ادت الهدف منها، وممكن جون رولف وزوجته يرجعوا مرة تانية الى جيمس تاون. ولكن بمجرد صعودهم على السفينة وقبل حتى السفينة دي ما تقدر تغادر انجلترا بتسقط بوكاهونتاس فريسة للمرض. المرض بتاعها بيتطور بسرعة شديدة جدا وفي النهاية بتموت وبيتم دفنها في انجلترا يوم 21 مارس سنة 1617. طبيعة المرض اللي قتلها مش واضحة قوي، لكنه على الأغلب واحد من الأمراض اللي كانت منتشرة في العالم القديم والسكان القديم عندهم مناعة ضدها، ولكنها غير معروفة في العالم الجديد. أمراض زي الجدري وغيرها من الأمراض اللي ما كانتش معروفة بالنسبة لسكان العالم الجديد وما كانش عندهم أي مناعة ضدها. بوكاهونتاس بتموت لكنها بتترك طفل صغير من زواجها مع جون رولف. الطفل ده بيكون أول طفل ناتج عن زواج مختلط ما بين الإنجليز وما بين السكان الأصليين. الطفل ده بيتربى في انجلترا في البداية، وفيما بعد لما بيكبر بيرجع مرة تانية إلى جيمس تاون. وفي عدد كبير من الأسر اللي بتعيش في جيمس تاون وبتعيش في باقي أنحاء الولايات المتحدة فيما بعد بتنتسب إلى الطفل ده، باعتبار أنه النسب له معناه أن الشخص ده بيحمل دماء إنجليزية وفي نفس الوقت بيحمل دماء السكان الأصليين. هنقف لحد هنا النهاردة إن شاء الله، والأسبوع الجاي هنكمل كلامنا علشان نتعرف على حرب البوهتان الثانية. شكرا لحضراتكم، وإن شاء الله الأسبوع الجاي نكمل كلام.